مقدمة عن المنتجات الرقمية وأهميتها. أنواع المنتجات الرقمية المتاحة في المتجر. كيفية اختيار المنتج الرقمي المناسب. فوائد المنتجات الرقمية مقارنة بالمنتجات التقليدية. تجربة المستخدم في شراء المنتجات الرقمية. طرق الدفع المتاحة للمنتجات الرقمية. كيفية تحميل واستخدام المنتجات الرقمية. أهمية الدعم الفني للمنتجات الرقمية. توجهات المستقبل في السوق الرقمي. خاتمة ودعوة للمشاهدين لاستكشاف المتجر.